غسالة هاير بتقنيتها الجديدة تمنحك غسيلا مريحا كل يوم. تتميز غسالات هاير بمضاد البكتيريا ABT الذي يعمل على التخلص من البكتيريا بنسبة 99% عند كل دورة غسيل، وهو بذلك يمنحك أنت وعائلتك بيئة غسيل صحية ونظيفة. محرك الدفع الذكي SD موتور يساهم في توفير الطاقة ويقلل أيضا من الضجيج والاهتزاز حتى أدنى المستويات. غسالات هيار حاصلة على تصنيف الطاقة العالمي، لذلك لن تقلق بعد اليوم مع غسالة هيار صديقة البيئة الأولى وصاحبة الاستهلاك الأقل للطاقة. أما من خلال معايير الجرعات الذكية، تمكنك غسالة هيار من تحديد مستوى مسحوق الغسيل بما يتلائم مع كمية الأوساخ الموجودة في الملابس. تقنية الكشف الذكي تعمل على تحديد نوعية الأوساخ الصلبة في المياه واتباع الطريقة المناسبة للتخلص منها والحصول على نتائج غسيل مرضية. البخاخ الذكي المزدوج يعمل على تنظيف حوض الغسيل من الشوائب العالقة بعد كل عملية غسيل من خلال فتحات الحوض. غسالات هاير بتقنيتها الجديدة طريقك الأسهل للحصول على غسيل نظيف ومثالي. هذه الغسالات متوفرة في الأسواق لدى مجموعة مسلماني، الوكيل الحصري لشركة هاير في فلسطين.